السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني وأخواتي في قناة مطبخ وتدابير ليلي. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة تحلية تاع بالفراولة. حبيت نتقاسمها معاكم، هي تجي هايلة ومنعشة. إن شاء الله تجربوها في الشهر رمضان إن شاء الله الكريم. نبدأ لكم بالمقادير. هنا عندي كمية من تاع الفراولة. هنا راني نحيت لها، هنايا شوفوا البنات نحيت لها الريصان، ها هما خليتهم للتزيين على حسب لي كوب اللي عندي، لي فيغين ولا لي كوب اللي عندي، حسبوا شحال عندكم لي فيغين ووجدوهم. وهنا عندي كميه تاع فراوله مقطعه قطع صغيره، وهذه اللي طايبه بزاف خليتها بوغ لو كولي دو فريز. وهنا عندي كاس تاع لا شونتيي، لا بودر شونتيي اروماتيزي دو فريز. هنايا في البلاندر تاعي نزيد نقطع هذيك الفراوله اللي راهي طايبه بزاف، نزيد نقطعها هكا بتي مورسو. نزيد لهم 2 مغارف سكر كريستاليزي، سكر حبيبات، ونزيد لها 6 مغارف تاع ما 6 كويير سوب دو، 6 مغارف كبار البنات تاع الماء. 4 5 6. انا نميكسيهم ونولي لكم. بعد ما ميكسيت كاع لي فريز تاوعي نديرهم هنا، نديرو هنا الخليط تاعي نديرو في كاسرونه، نديه فوق النار على نار هادئه، نخليه حتى يعقد ونولي لكم ان شاء الله. بعد ما عقد لي لو كولي دو فريز، شوفوا لا كونسيستانس، القوام تاعو كيفاش راهو داير. انا دوك نستنى عليه حتى يبرد وتروح له هاد الحراره اللي راهي قاويه، ونديروه في الفريجيدير زيد يبرد ونولي لكم ان شاء الله. بعد ما برد لي لو كولي دو فريز تماما، ها راني درت هنايا كاس تاع لا شونتيي، لا بودر شونتيي. هنايا نزيد عليه 2 مغارف معمرين تاع لو كولي دو فريز، ونزيد عليه لي 2 بو دو ياغورت اروم فريز. راني جبتهم من الفريجيدير البنات، لو طون اللي كانت لو كولي دو فريز يبرد عاود دخلتهم في الفريجيدير يبردوا لا شونتيي ولا الياغورت. راني جبت كلشي من الثلاجه، لازم كلشي يكون بارد. وكاع ندربهم ونطلع لا شونتيي تاعي. بسم الله. شوفوا لا شونتيي تاعي كيفاش ولات، شوفوا القوام، شوفوا قوام كريمي. هنايا راني جبت لي فريز اللي قطعتهم بيتي مورسو، قطع صغيره، جبتهم في الفريجيدير. نزيد عليهم هنايا باش ما ندير لهمش السكر، ندير لهم شويه من هاد لي كولي دو فريز مغرفه ونص هكا، ونخلطهم مليح هكايا. ونجيب دركا لي كوب تاوعي ونبدا في الدغيساج. نزيد لهم شويه تاع لا موس هذه، لا شونتيي ماشي لا موس، لا شونتيي.
بعد ما عمرت الكوب تاوعي ولا لي فيغين ولا لي غامكان، ديروا واش عندكم. راني نسيي هكا نبلاطيهم بالمغرفه، نسقم لهم لا سيرفاس تاعهم. وإلا توسخوا لكم مسحوهم يعني هذاك بابي اسويتو. دونك نزيد لهم طبقه تاع الكولي دو فريز. بسم الله، سيو تمشيوها هكا. بسم الله. هكايا نكمل لهم التزيين بهاد لي فرازي. نحيتهم، نحيت غير الريصان. شوفوا البنات، بسم الله. هكا يجوكم دي شابو من الفوق. جات ما شاء الله تحليه تاع اليوم. جربوها البنات، فرحوا بها افراد عائلتكم. ولا عجبتكم لا فيديو تاع اليوم اشتركوا في القناه البنات اللي مازال ما اشتركتش، بارطاجيوها وفعلوا